حين جيناكم الشمس كانت بكبد السماء، للحين ما سمعنا رد. نسلومنا يا بروم. أدري أن الضيف له 3 أيام وثلث، لكن أنا هذه رفعتها لأني بديت الكلام. ما الكبار عندكم حشمة يا برمح؟ الرجال قاعد يسولف وقاطعتك. أنا كبير قومي يا أبو فلاح. أنت ضيفنا، كبير ربعك عند ربعك، كبير هذا المجلس هو أبو سالم. أجلس أجلس يا طالوم أجلس. أنا ما حد يامر علي يا خالد. تامر عليك سلوم القبائل اللي ما وقفت عندها من جيت. أقعد يا شيخ أقعد، ما عليك. تبي تعرف يا برمح ليه ما لنا رغبة بالكلام بالحلف؟ شوفاتنا تشرح عقولنا، لو قنعنا أن هذه السالفة هم من همومك، لكن أن جيت تفحص ديارنا الله محييك الدار دارك. حالك حال أي ضيف، لكن لا تنسى كنا عند المباهين طلبة أرض. لا تطلع منك سور مهو بنا يا ابو رمح. الضيف اسير معزبه يا ابو سالم. علامكم يا الربع علامكم، كلكم تولفتم على كلمة. انا اسولف مع ابو عربة سوالف الخوي للخوي، واسلوم اللي تسولفون عنها اعرفها، لكن بحب امشي على هوى نفوس الرجال. ولا تقدر تمشي نفوس الرجال على هوا نفسك يا برمح. البيت بيتك الله محييك، ومثل ما يقولون كلام الليل ينام ويصحون رجال. أنتم بيتكم يا ديمان، صبحون على خير. تفضل يا عم. يا ويلكم مني. ليه يا برمح؟ وش سووا؟ تبي تطلع عن شعور يا ديمان؟ لا حاشا يا برمح، بس انت بعد فكر بعقلك، وهو بقلبك اللي ما يشتهي احد. زمان ما كلمتني بهلسان. انك ما تحب تسمع الا صوت راسك. من لما جينا وانت مضايق الجماعه، انا طوعتك على رايك، خلنا عليه وبس. خير يا ديمان خير، وانا اخوك. كل هذا لجل ما يشكون بنا ورا سالفتنا. حتى لو تلوموني الحشمه ترفع على مثل هذا. حتى خويه تضايق منه يا ابو حربه، ولا يهون ابو سالم. لا هنت لو ما هو جبان ما تطول علينا ببيوتنا، يدري اننا راح نصبر على ضيفنا. لا يا حميد، الرجل مو جبان. طالوم تعود على ربع بهلسان. هينا يا حميد، كلها يومين يمشون. ويكفيك شر اللي بعدها. ترى انت طاول عليك احط العقل بصميل عجوز واقوم عليه. ضيوف يا حميد ضيوف يا خميثة، الدخل والضيف بلوى. زين اللي من شيخ العرب يا حميد، كان ضيعتنا من زمان. ما أصلح يا عم ما أصلح، بليتوني في العبء. يا ريت لو أنا واحد من أطراف البيارق كنت رفعت بضيوفكم لو تذبحوني. أنا أشهد أنك شيخنا وواسط البيت، ذراع يقطع سيف ويرد وافي. ونشهد أنه لو يقابلك عفريت تعقلب حد السيوف إرهافي. إيه أجلس يا خميس.